شنو هو ال programme ديال رمضان، واش ممكن ترينيو، واش ممكن ما ترينيوش، وكيسولوا حتى في التغذية شنو اللي رمضان. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة على قناتكم يو تي في. Gymnastique، stretching، yoga هما les spécialistes ديالي. وهاد رياضة الرشاقه البدنية مارست فيها تقريبا اكثر من 16 سنه، عندي عليها واحد الخبرة كبيرة بزاف، وكنتمنى من الاخوة الرياضيين والرياضيات. معكم coach سيف، تخصص في رياضة الرشاقه البدنيه. كيف كتعرفوا، رياضة الرشاقه البدنية اللي هي انتشرت في الاندية كثير بزاف في الدار البيضاء. يعني رياضة الرشاقه البدنيه، spécialiste ديالي هو ال step، ال aérobic، body combat، ال body attack، ال body pump، ال spinning، ال gymnastique، stretching، yoga هما les spécialistes ديالي. وهاد رياضة الرشاقه البدنية مارست فيها تقريبا اكثر من 16 سنه، عندي عليها واحد الخبرة كبيرة بزاف، وكنتمنى من الاخوان والاخوات الا بغا يعرفوا على هاد رياضة الرشاقه البدنية يخليو لي تعليقات ديالهم على قناة نيو تي في. هي دخلت في 1986، اللي كيترأس السيد الرئيس الجامعة الملكية المغربية لرياضه السامبو والتايجوتسي السي محمد دليل الصقلي. وهذا رياضة السامبو لان اول وحدين على الصعيد الافريقي اللي كيجيبوا la médaille d'or هما المغاربه، مكلاسين الاولين في l'Afrique. وهذه رياضة السامبو كيف قلتوا، لا بغيتوا تعرفوا على الاستفسار ديالها خلوا les commentaires ديالكم او التعليقات ديالكم على قناتكم نيو تي في. اخوات كيتسالوا على رياضة الرشاقه البدنيه، واش ممكن نديروها ولا ما نديروهاش، واش عندنا واحد l'âge محدد او لا. لا، رياضة الرشاقه البدنية ما عندهاش l'âge، ممكن يقدر يديرها من الكبير حتى للصغير. وهذه رياضة الرشاقه البدنية اللي هي كتعطينا بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا نستافدوا منها، لا بالنسبة للكبار ولا بالنسبة للصغار، لا فيها la prépa. كاين الانسان كيدافع على راسو باي طريقه. sambo combat اللي فيه جوج ديال ال disciplines، فيه sambo sportif وفيه ال combat باليد والرجل. Sambo sportif لان بحالو بحال الجودو وداخل فيه حتى المصارعه، وفيه متميز على الجودو غير ب les armlocks ديال les jambes. يعني الجودو كنخدموا les armlocks ديال les bras، sambo فيه les armlocks ديال les jambes، les étranglements.